بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أود أن أعلن موقفي المتضامن مع شباب الكويت الذين أطلقوا دعوة عبر موقع التواصل تويتر باعتصامهم يوميا من بعد صلاة العشاء إلى صلاة الفجر، وسوف أكون متواجد معهم بإذن الله يوميا. الأمر الآخر، أعجبني اختيار الأخوان هذه الليلة لهذا العنوان، لن نتركها تضيع. انهارت دولة المؤسسات، نحن الآن نعيش في فراغ سياسي، وأنا أثني وأؤكد على كلام الدكتور سعد بن طفلة إن الأساس المشاكل اللي قاعد نعيش فيها هو حرب ولاية العهد. أبناء الأسرة الحاكمة استنزفوا الشعب والوطن في حربهم لولاية العهد، وخير دليل وآخر دليل إبطال مجلس 2012 بخطأ إجرائي، لأنهم يعرفون، واثنين منهم إذا ذكر الدكتور سعد بن طفلة واحد أنا أذكر الثاني ناصر محمد ومشعل أحمد، يعلمون أن الأغلبية البرلمانية ما راح تصوت لهم في ولاية العهد. لذلك جاءونا بما يسمى بالخطأ الإجرائي اللي قاعد تتعرض للكويت اليوم بسبب استنزاف أبناء الأسرة وخلافاتهم، وهم السبب الرئيسي. سلطوا الإعلام الفاسد على ضرب الشرفاء من أبناء الوطن، وآخرهم النائب الفاضل مسلم البراك عندما أطلقوا عليه معتوه الشاهد، واستعانوا بدول أخرى وسلطوها على الطبطبائي والحربش. وأنا أقول لمسلم البراك والجمعان الحربش والوليد الطبطبائي: الحر يعرف في الأنام بفعله، وفعائل الحر الكريم كأصله، ما كان عصفورا يزاحم باشقا إلا لطيشته وخفة عقله. لذلك فرقوا الكويتيين، إذا ما تدرون من اللي فرق الكويت من 2006 وجاي وينهشون في الوحدة الوطنية. متى سمعنا عن ضرب الشيعة للسنة والحظر للبدو؟ كلنا كويتيين متكاتفين. من 2006 ضربوا نسيج الكويتي، اضربوا الشعب، فرقونا شيعة وسنة، حظر وبدو، واستمر كذلك إلى إهدار كرامة الناس. شو اللي تبون؟ 300 سنة والشعب يبايعكم بيعة ورا بيعة. أهدرتم كرامة الشعب، ضربتم الدكتور عبيد والقضية لا زالت معلقة، وسندان ومحمد غزاي والبناي، وآخرها وليس الأخير بادي الدوسري يحاكمونه مرتين علشان جرم مرتكبه. وين رايحين؟ لذلك أنا أشارك الأستاذ الدكتور سعد، المشكلة نعم مشكلتنا في أبناء الأسرة، لذلك يجب أن نبعد عنهم منصب رئاسة مجلس وزراء. احنا نحل مشكلتكم. الاستحقاق القادم في المجلس أن يصدر المجلس قانون لتشكيل الأسرة الحاكمة، وكيفكم خلوا مشاكلكم بينكم، اختاروا اللي تبون، لكن الإدارة للشعب. ومن يشكك أن الشعب باستطاعته دائما يثيرون مع إعلامهم أن الشعب ما راح يدير. أنا أذكرهم بعام 90 عندما دار الشعب نفسه بنفسه وما في شيخ ولا وزير، يجب إبعاد منصب رئاسة مجلس الوزراء وأن تكون حكومة منتخبة. ليش حكومة منتخبة؟ الوطن يئن، الوطن تعب، الوطن يئن من مشاكلكم، الكل مستاء. وأنا أقول
ضرب يجرح إحساسك. الحرامي ما يبي الحرامية. يا وطن لك مدة موجعك راسك، يا وطن لك مدة موجعك راسك وانت في حاجة لجبهة وطنية. يا وطن لك مدة موجعك راسك وانت في حاجة لجبهة وطنية. قل لهم ثابت وواثق ومتماسك، الإرادة كلها صوت حرية. لذلك حنا اليوم حتى نخرج من جميع المشاكل اللي أبناء الأسرة هم السبب الرئيسي فيها، أن نطلب بشكل واضح حكومة منتخبة لهم الإمارة ولهنا الإدارة. البعض يسأل يقول شلون حكومة منتخبة؟ قاعد تقولون حكومة منتخبة حكومة منتخبة، شلون راح تسوون؟ تحقيق الحكومة المنتخبة عن طريقين لا ثالث لهما. أول طريق يكون عن طريق المجلس القادم. في مجلس الأمة يتم تعديل الدستور بما يسمح بحكومة منتخبة، وإذا رفضت ذلك السلطة مستخدمة أدواتها الدستورية، كان لمجلس الأمة كذلك استخدام أدوات الدستورية ورفض أي رئيس، التعامل مع أي رئيس وزراء غير منتخب. والأمر الآخر قلنا عن طريقين تحقق الحكومة المنتخبة، إما عن طريق ممثلين الأمة أو عن طريق الأمة مباشرة. وأنا بالمناسبة أحب أذكر الشعب الكويتي إن معظم المكتسبات الشعبية اللي أخذها الشعب ترى ما جاءت عن طريق الدستور ولا جاءت عن طريق البرلمان، جاءت عن طريق الإرادة الشعبية. في سنة 21 في المجلس الاستشاري أول قرار له طالب بفصل خزينة رئيس الدولة عن خزينة الدولة، وتم حل هذا المجلس الاستشاري. وبعد سنوات رضخت السلطة وتم فصل خزينة الدولة عن خزينة رئيس الدولة. وفي عام 36 عندما طالب الشعب ببرلمان وبديمقراطية، وتذكرون وقتها شنو صار؟ ذبحوا اللي ذبحوا وصوبوا اللي صوبوا وسجنوا اللي سجنوا، ولكن استمر الحراك واستمرت المطالبات ببرلمان وديمقراطية، وتحقق للأمة في 62 ما تريد. وفي 86 عندما تم تعطيل البرلمان نزل الشعب للشارع، والكل يعرف دواوين الاثنين، واستمر هذا التحرك الشعبي إلى أيام الغزو في مؤتمر الطائف، ورضخت السلطة للإرادة الشعبية وعاد مجلس الأمة. وفي 92 عندما طالب العم أحمد الشريعان طال الله في عمره في 92 بفصل ولاية العهد عن رئاسة مجلس الوزراء، تعرض اللي تعرض وكلكم يذكر شنو سووا في العم الفاضل أحمد الشريعان، لأن فقط طالب بفصل ولاية العهد عن رئاسة مجلس الوزراء. وب2003 تحقق للشعب ما يريد وتم فصل ولاية العهد عن رئاسة مجلس الوزراء. وب2006 طالب الشعب بمحاسبة رئيس مجلس الوزراء، وفي البداية رفضت السلطة أن تتعامل مع هذا المطلب، وتم حل البرلمان مرة ورا مرة، ولكن بعد ذلك رضخت السلطة وتعاملت مع المطلب الشعبي، وتم استجواب رئيس مجلس الوزراء، وتطور المطلب بعد ذلك إلى إقالة رئيس مجلس الوزراء وتم استجوابه. وبالمناسبة أول رئيس مجلس وزراء في الكويت تتم إقالته هو ناصر محمد. لما طالبوا الشعب بإقالة ناصر محمد عجز الأبطال وهم قلة 2009 و2008، حاولوا قدر المستطاع، ولكن كل الشعب الكويتي تدرون وين سقط ناصر محمد؟ سقط من هنا، من ساحة الإرادة، من إرادة
المنطقي التالي هو حكومة منتخبة. المطلب التالي وسوف يتحقق هذا المطلب عاجلا أم آجلا، رضي من رضي وشاء من شاء وأبى من أبى. هذه إرادة الشعب، صالح الشعب. الشعب مصدر السلطات، الأمة مصدر السلطات. لذلك أنا أقول الحكومة المنتخبة قادمة لا محالة، الحكومة المنتخبة قادمة لا محالة. وفي الختام أسأل الله العلي العظيم أن يحفظ الكويت وشعبها من كل مكروه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.